السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا في الدنيا، ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بكم في فيديو جديد. طبعا زي ما انتم عارفين او انت لسه ما عرفتش ان في مهم من هم مش مهمين قوي ان انت مهمين بالنسبه لك، انت ممكن تعملهم وهم اللايك والشير واشتراك في القناه. طبعا فعل جرس التنبيهات، لو انت اشتركت في القناه لازم تفعل جرس التنبيهات عشان يوصل لك كل جديد ان شاء الله انا انزل. طب نديك كده نبذه مختصره كده بالنسبه للشانل بتاعتنا. فبنتكلم عن السمارت ووتش بالنسبه لكل حاجه، بتتكلم عن الساعات الذكيه وهي بالنسبه للبرامج، بالنسبه للريفيو عنها، بالنسبه للخامات، بالنسبه لقطع غيار، بالنسبه لكل حاجه عامه، بالنسبه للسعر. فكل ده طبعا متاح عندنا في التشانل بالنسبه لاي حاجه فيها، وبالنسبه كمان للبيع لو انت عايز تشتري. وفيديو النهارده طبعا معانا ساعه جديده، وساعه كده يعني هو بيجيب لك شويه مميزات عشان تشتريها او انت تنبهر بالشكل من بره عشان تشتريها. والساعه دي اللي هي اسمها UHX 999، يعني باختصار كده اسمها UHX 999. وطبعا هنا كده من شكل العلبه من بره كده انت تقول ان هي بصراحه كهديه حاجه ممتازه جدا، وانا يعني معاك في الكلام ده. بس احنا نتكلم بقى على الشكل من بره كده، بالنسبه ان هو كده كلمه اموليد مكتوبه قدامك بالبونت العريض. طبعا هنا 4 استرابات، وعندك هنا مثلا في الجنب ممكن نتكلم على كلمه تيتانيوم جاس. ان هي التيتانيوم دي انا سمعت الفتره اللي فاتت دي عن ناس كتير بتسال على كلمه تيتانيوم، ما كنتش فاهم قصده ايه بالنسبه للخامه دي. فلحد ما جبنا الساعه دي وقلنا كده نشوف ايه الخامه اللي بيتكلموا عليها كل الناس. طب نفتح كده من اول حاجه، طبعا هنلاقيها حته ورقه كده بالنسبه لك كبيره قدامك دي، فيها شويه كلام من ورا. زي ما قلت لك اهم حاجه بالنسبه لنا ان احنا نعرف البرنامج بتاعه، وهو طبعا معروف اللي هو هيريفاين. انا كنت هفرح طبعا لو هو ويرفيت برو، بس المشكله ان هو شغال على هيريفاين، وده مش وحش بصراحه قوي يعني، بس هو مش احسن حاجه. تاني حاجه هتقابلك بقى وهو الشكل اللي قدامك اللي انت شايفه ده كده، اللي هو الاربع استرابات والسمارت ووتش نفسها والشاحن بتاعها. طبعا بالنسبه للاسترابات فجايبين لك هو الاستراب يعتبر اغلى واحد فيهم، وهو المعدن اللي قدامك اللي هو اللون الذهبي ده ممكن اقول لك ان هو ممكن يكون اغلى واحد، لانه ممكن تشتريه في حدود ال 120 150. فده معانا في احسن حاجه بالنسبه للسمارت ووتش دي. عندك هنا استراب برتقاني، حاجه كده موه اسود في ابيض، واللون الاسود طبعا الخامات بتاعتهم مش عاليه ولا حاجه، خامات عاديه. بص يا حلاوتها ان هم عاطلك شويه اوبشنز كتيره كده، انت ممكن يعني الشكل بتاع زمان اللي هو الشكل الساده اللي هو مش مدرج زي ده، فانت معاك استراب منه، فانت عايز تغير بقى شكله، عايز تجيب اوستيك جديد، فكل ده طبعا بيتباع لوحده. نيجي بقى الشاحن بتاعه، وهو الشاحن برده وايرلس ماجنتيك، مجرد ما تعمله كده بيلزق على السمارت ووتش بتاعتك، ودي طبعا موجوده الفتره دي في اي ساعه. طبعا لو جينا ركبنا الاستراب ده كده، ركبنا ادي جنب، والجنب التاني الشكل اللي انت شايفه ده كده. طبعا هي بيكون فيها لوك، ودي حاجه ممتازه جدا ان فيها لوك وفيها شويه مسامير، فاهم انت اللي هو التقفيل برده. انا يعني هدلك ان ده حاجه كويسه. بالنسبه للون بتاعها فهو لونها ذهبي بصراحه جميل جدا. في ناس كتير ممكن تحب اللون، وفي ناس برده اكتر ما تحبش اللون، يعني انا عن نفسي ما احبوش، بس بالنسبه لناس كتير بالنسبه ان هي شكلها ذهبي في ذهبي، فهي ساعه قيمه وشكلها كويس، والخامه بتاعتها من بره المفروض ان هي معدن. وطبعا بالنسبه للشاشه فهو بيقول لك ان هي شاشه سوبر او اموليد بس مش سوبر اموليد، فانا معاهم في الكلام ده ان هي الشاشه بصراحه جودتها كويسه والاضاءه بتاعتها كويسه. نفتح كده الساعه ونشوف امكانياتها ايه. طبعا لو سحبنا من تحت كده هتلاقي قدامك الحاجات اللي انت شايفها دي، اللي هي بلوتوز. هنا مثلا في هنا فلاش، وده تقريبا زي ما قلت لك ملوش استخدام قوي. وعندك النغمه اللي تحت عليها شكل بلوتوز، دي مهمه جدا زي ما قلت لك، ان هي يعني عشان تخرج منها الصوت من السمارت ووتش لازم تفتح الخانه دي. طبعا لو سحبنا من فوق كده هيقول لك نو مسج. لو البكره معاك كده قلبت بيها في شويه خلفيات بصراحه شويه كويسين. وطبعا انت ممكن تحط صوره خلفيه عادي جدا بالنسبه للبرنامج هيريفاي. طبعا هنا هتهز كده قالت لي البطاريه معلش بالكلمه هتفصل منك، ودي اوحش حاجه انا كنت هتكلم عنها، وهي البطاريه. بطاريتها بصراحه مش عجباني خالص، يعني احنا ممكن نقول ان هي وحشه، لا هي مش وحشه، هي اوحش. فاهم انت اللي هو ممكن تشتغل معاك ساعتين 3 وتفصل، فدي حاجه بصراحه تقفل الواحد من اي ساعه حتى لو كانت امكانياتها قليله. طب ندخل الاول كده على الاعدادات على طول، عشان ايه هي هتفصل دلوقتي قدامك. طبعا كل حاجه بتبقى موجوده بره غير الساعات التانية، يعني مش لازم تخش على الاعدادات عشان تعرف كده. طبعا هي الساعه فصلت مني فقالت لي ان انا لازم اشحن الاول. وزي ما قلت لكم ان هي حكايه البطاريه دي مهمه جدا، ان انت لازم تشوف ساعه بطاريتها كويسه تقعد معاك على الاقل يوم او 2 ان هي تشتغل معاك، لان هي لو اقل من كده هتقرفك شويتين. فاحنا ممكن نكمل على كده عشان انا مش هقعد وقت طويل اصور في الفيديو، لان احنا نفتح كده الساعه ونكمل اللي كنا بنعمله. ندخل على الاعدادات، طبعا عندك هنا في اللغه وفي كمان كلمه سر فيها، ودي حاجه كويسه. المفروض اصلا ان الساعه دي عاليه حبتين. نغير طبعا اللانجوج نخليها عربي. طبعا الاعدادات بتاعتها بالنسبه للاعدادات ان هي بسيطه جدا، ما فيهاش اي شغل ولا اي حاجه. بالنسبه برده حكايه السطوع دي فهي حاجه مهمه ان انت تقلل السطوع عشان تظبط معاك وقت اطول بالنسبه للشحن.
وعندك هنا طب ضبط الساعه او ضبط التاريخ والوقت، ودي حاجه برضو انت ممكن تعملها مانوال يدوي. وقالت لي هنا جود باي عشان ايه هروح العب تراي، هنشوفها كده نشيلها تاني معلش عشان نشتغل بيها شويتين تاني لان انا ما لحقتش اعمل حاجه وفصلت مني. فنتكلم شويه كده عن الحاجات من بره. انت الحاجات اللي انت محتاجها ان هي تكون ساعه شيك في الشكل، يكون حجمها كبير، المقاس بتاعها 49 طبعا، ده بينفع معاها سكرينات وبينفع كفرات برضو شغاله معاك عادي جدا. فبالنسبه للشاشه فهي جودتها كويسه. بالنسبه للبطاريه فانا يعني انا ممكن اغير البطاريه اللي جوه، انا كواحد مثلا عندي بطاريات ممكن اغيرها. انت كواحد مشتري او كواحد مشتري لا ما تبصش لحاجه زي كده، انت ممكن تجرب بس سمارت ووتش. ممكن المشكله ان الحاجات دي معظمها ما فيهاش مرتجع، يعني انت ممكن تشتري ساعه زي كده وما فيهاش مرتجع ان انت ترجع حتى لصاحب المحل او المكان اللي انت مشتري منه، او حتى لو هو براند مشهور برضو مش هيرجع لك الحاجات دي. فانا بعمل لك ريفيو كده عن الساعه دي عشان تعرف كده حتى لو جت قدامك ما تنبهرش قوي بالحكايه الاسترابات كتير. انا من زمان يعني برشح ان انت تشتري ساعه كويسه، ناس كتير قالت عنها كويسه، مش عشان هي معاها استرابات وشكلها حلو تيتانيوم وذهبي وجولد ومعدن والحاجات دي، لا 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 خالص. انت تجيب ساعه كويسه معروفه، ساعات كتير جدا معروفه برضو في رينج ال1000 برينج 1000 ونص. فانت الاحسن ان انت لو معاك فلوس قليله لا تصبر شويه تجيب لك حاجه محترمه عشان تقعد معاك وقت طويل. طبعا الشعار اللي همشي بيه الفتره الجايه دي كلها هي الساعات السمارت ووتش ما بتعرفش تعوم. طب نيجي بقى لحته السعر، والسعر ده بقى هو يعني مشكله معايا شويتين لان الساعه دي ثمنها 1000 جنيه. فانا ممكن ما يعني لو جبنا استرابات لوحدها كده، لو جمعت شويه استرابات كده مش هيجيبوا اصلا الرقم ان انا ممكن اشتري ساعه في الامكانيات دي في حدود 700 750 لو اتمعظمت قوي. بالنسبه للاسترابات فهو الاستراب ب 60 ب 50 ب 75 ب 100 جنيه اجيب الاسترابات اللي انا عايزها او الشكل اللي انا عايزه واللون اللي انا عايزه كمان، وهيجيب لي ساعه كويسه بدل ما انا اجيب ساعه زي كده فيها الشغل الكتير ده. في ناس كتير تحب كده لان هي زي ما قلت لك كهديه ان انت تهديها بحد حلو شغاله معاك وهتعمل اللقطه وهتعمل الدخله اللي انت عايزها. بس زي ما قلت لك انت كاستخدامك الشخصي لا، هات لك حاجه كويسه، اصبر على حكايه الفلوس. لو انت عايز حاجه ممتازه اعلى بالليفل عادي مفيش مشكله، كل ما تعلى بالليفل كل ما يكون احسن ليك. وطبعا لو عايز حاجه من الساعه دي او اي ساعه تانية بعد احنا ما خرشمنا اصلا وشها، لا انت ممكن تشتريها مفيش مشكله عندي وهظبط لك طبعا سعرها. طبعا عندك لينك الموقع بتاعنا انت ممكن تنزل تشتري منه على طول. طيب افرض مثلا اللينك ده مش شغال معاك، هتنزل على طول على الواتساب فيسبوك انستجرام كل ده متاح معاك، ابعت لي على طول وانا هكون معاك. مستني الفيديو الجاي ان شاء الله مع ساعات اكتر طبعا ومع انواع جديده بتنزل السوق. وزي ما بقول لكم دايما فكروها صح.